السلام عليكم، معكم حابس من زوق المنصوري. هوايتي قوارب التجديف. يعني أنا البحر أخاف منه، أنا هو براعي بحر، يعني صدق صدق أخاف منه. يعني هاليا ما حد راعي بحر، راعي بوش راعي حلال. قلت كذا مرة واحدة إني بدخل بحر وبجرب. صراحة أول مرة كنت أخاف، يعني أخاف أنقلب، أخاف يستوي بشيء. بس والله العظيم إني كملت الحين أبد، خوف ماشي، شليته من بالي، شليته من عندي إلا خوف. لا، كسرت الحاجز هذا. لا دخلتها ابدا، ما عجبتني، ما دخلت بالي الرياضه ولا كنت ودي اروح. بعد فتره، شهر شهرين، والله الحين هوايه اني كل يوم موجود في النادي انا. وصراحه انا اول مره حسيت من ربعي شو هالقوارب مش حلوه، لا فيها. بداية سمعت كلام، كنت فتره ما اروح فتره اروح. من ابوي قال لي لا تسمع كلام، والله العظيم انه الحمد لله اني الحين بديت اروح فوق. والله انها هي تبى الصراحه الرياضه اساس في الحياه، يعني غيرت حياتي كلها، ما بين الاكل والنوم والدراسه. اني اول لا ارد المدرسه ارقد، اقوم على هذا اتغدى، اتم شويه في الليل، اتم قاعد على التليفون وارد ارقد. وصراحه عاده سيئه.